كوكو، السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالي فيتنس سانتي بور توس، رياضه وعياده. اليوم جيت نوريكم واحد الفيديو اللي غادي نوريكم كيفاش تعبروا لو تور دو لا طاي. الوغ لا سولتكم قلت لكم واش عارفين لو تور ديال لا طاي ديالكم، دونك لا ماجوريتي ديالكم ما غاديش يعرفوا مالوغوزمون، ولا سولتكم على لو بوا لا ماجوريتي غادي يعرفوا. وبورطون لو تور دو طاي راه هو اهم، كل واحد فينا خصو يعرفو باش يعرف، لان 1 سنتيمتر دو بلوس qui augmente le risque de 2% ديال لي مالادي كارديوفاسكولير. لو تور دو طاي خصكم كلكم تكونوا عارفينه، لانه هو يفي بارتي ديال لي 5 فاكتور، العوامل اللي كتسبب سيندروم ميتابوليك، دونك اللي كتسبب دي مالادي كارديوفاسكولير واللي كتسبب لو ديابيت تيب 2. دونك هاد لي 5 فاكتور اللي منهم لو تور دو طاي، منهم لا غليسيمي، منهم لو كوليسترول، منهم لي تريغليسيريد، ومنهم ليبرتونسيون ارتيريال. لان هاد لي فاكتور خصكم تكونوا عارفينهم، الا كانوا طالعين شويه سيرتو الا كانوا او موان 3 فاكتور طالعين، خصكم تكونسلتيو لو ميدسان ديالكم، لان هاد لي فاكتور يقدروا يتسببوا كما قلت لكم في لا مالادي المالادي كارديوفاسكولير، ويقدروا يتسببوا اوسي في لو ديابيت تيب 2. الي غنمشيو على بركه الله، غادي نوريكم كيفاش تعبروا. دونك خصكم ان ريبون بحال لو ماتر اللي كيكون عند الخياط، وبيان سور خاصكم تكونوا ان فاس ديال واحد المرايه باش تعبروا. غادي نحاولوا نيكارتيو رجلينا على لارجور ديال لي زيبول، وغادي نديروا واحد 2 اكسبيراسيون. فوالا، وغادي نمشيو نقلبوا على العظم ديال لي هانش ديال الوركين. دونك فوالا، دونك غادي نمشيو لو او كومبليتمون اون او ديال العظم، وغادي ناخذوا العبار. بالنسبه للناس اللي عندهم شويه ديال الشحمه اللي غلاضين شويه، يحاولوا يديروا الماركور باش ياخذوا العبار الاول الجهه، يديروا الماركور بستيلو ولا بلو فاتر باش يعقلوا بلاصه اللي يدوزوا منها بلو متر. نورمالمون كتجي شويه فوق لو نومبريل، دونك حاولوا ما ديغونفليوش لو فونتر، خليو لو فونتر ديالكم نورمال، ما تفشوش كروشكم وما تزيروش بلو ريبون. فوالا، دونك غندور عندكم باش تشوفوني. فوالا فوالا، دونك سي ا بو بري او دوسي دو نومبريل. غادي نقول لكم شحال. دونك عندي 75. فوالا، دونك صافا. غادي نعاودوا ليكسبيريونس. دونك 2 اكسبيراسيون، وغادي نعاودوا لا ميم شوز. خصكم ديروهم 2 فوا باش تاكدوا راكم خديتوا العبار اللي مزيان. فوالا، دونك غادي، انا عارفه العبار ديالي او دوسي ديال الوركين ديال العظم ديال لونش، وغادي ناخذ. ما تحاولوش تفشوا كروشكم، حاولوا تبقاو نورمال. فوالا، ولو ريبون ما يكونش مزير بزاف. فوالا، دونك فوالا لقيت 74 et demi 75، دونك سي ا بو بري 75. دونك العبار هو 75. فوالا، دونك هاد لا طاي راها مهمه كما قلت لكم تاخذوها، حاولوا تكونتروليوها ديما، لان كاينين الناس اللي عندهم لو غرا لوكاليزي كما قلت لكم في الفيديو الاول. لا كان لو غرا لوكاليزي هنا راه كيكون مالوغوزمون ديبي دو كوليسترول، وكاينين الناس اللي كيكونوا غلاض وما عندهمش لو غرا في لو فونتر. دونك هاد لو تور دو طاي الصراحه ما كايناش واحد لو تور دو طاي موديل. ما غنقولش لكم سي با باسكو عندنا واحد لو تور دو طاي دو غاب حنا اون بون سانتي، سا فو ريان دير. لو تور دو طاي هو خصو ما يفوتش واحد لا ريفيرونس اللي غنديرها لكم تحت لا فيديو. بالنسبه لي فام، البنات والعيالات، ما خصوش يفوت 88، وبالنسبه للرجاله ما خصوش يفوت 102. و ان جينيرال ما خصش نورمالمون هاد لو تور دو طاي ديالكم ما خصوش يفوت لا مواتيي، النص ديال الطول ديالكم. مثلا الا كان متر و60، هاد لو تور دو طاي الا بدا كيفوت متر و60 الا قسمنا على 2 80، دونك راه نورمالمون كيبدا لو ريسك. فوالا، لان هاد لو تور دو طاي راه هو ان ريفيرونس كما قلت لكم، راه هو فاكتور من لي فاكتور اللي كيأديو لي مالادي كارديوفاسكولير. دونك راسيريفو، ما تخافوش كما قلت لكم، ماشي ضروري يكون عندنا ان طاي دو غاب، هو ليسونسيال ما نفوتوش هذوك لي ريفيرونس اللي غندير لكم لتحت.
باش تحافظوا على هاد لا طاي ديالكم، باش ما تكونش عندكم لو غرا لوكاليزي. كما قلت لكم مانجي ايكيليبري، بوجي، فير دو سبور، مي سيرتو abonnez-vous. نقول لكم على سيمين بروشين ان شاء الله. تشاو.